سبحان الله الاخوان، كتعجبني واحد المسالة في الماكله، عندي الفينيسيون تبارك الله. دابا صاحبي ياسين راه كلا وخلى شي شويه، كانت هاد البصله غنحيدها بلاتي ما سقاش والله العظيم، فهمتي؟ كيعجبني ال finition. واذا قتلتم فاحسنوا القتلة. والسي ياسين، هادشي ديال ولا الطبس هذا؟ هذا السي عمر. ها كاين ديك، الله اكبر. عطيك. الله يا عبد الله، والله العظيم حتى شبعت، قسما بالله. لا لا اخوان، ها انا الاخ جواد، ها هو الغالي السي جواد الجميل. اخي جواد، قول شي كلمه، قول شي كلمه، قول شي كلمه. شوف، راه كلشي كيعرفك. الله يرحم والديك، الله يحفظك ويجاوب، الله يرحم ماشي والديك. شي كلمة اللي بارك الله فيك، الله يجازيك بخير. ظريف. شكرا، الله يرحم الوالدين، الله يرحم والديك. تحية لنادر القصار، الله يا اخي. الله يرحم والديك، الله يحفظك، الله يحفظك. شوف، نادر القصار نعم. دار كبير. الله يرحم الوالدين. ما كاينش شي فرق بين هذا وهذا. بارك الله فيك، الله يجازيك. من فاصلة واحده. الله يرحم الوالدين، شكرا. الله يرحم الوالدين خي جواد، الله انا عجبني دخلت القصار. ان شاء الله، شكرا، الله يحفظك، الله يحفظك، شكرا. واقيلا بارد السي عمر، واقيلا بارد. هذا اسمه الاستشفاء العضلي، هذا اسمه الاستشفاء العضلي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء ولا يسمع والسميع العليم. بسم الله. الله. ياسين، شغل بارد ومقلاصي وسومي يا ياسين، وعندنا ال qualité. واش الصبيبطة الاستشفاء العضلي وصبنا وكل شيء فيها، كل شيء. واه. السباحة فيها نشاط. الله يلعق، قول لي كيفاش كتعوم بديك الصباط؟ هاكا ياسين. ناضي ناضي. وياسين، وها عم اخويا، ها عم، وها عم اخويا. بارد. وياسين، وها عم اخويا، ها عم.